عراقية قفاصه. تصليح طباخات، تنظيف طباخات. اي هم زين، هذا مصلح الطباخات. طباخات، تصليح طباخات. مصلح الطباخات، عم رحمه لوالدك، عندنا الطباخ العين مالته تدخن. صار حجي، بخدمتك، تمر امر يمي، انا اصلح لك اياه. اي عم، تفضل تفضل. يا تفضل. الله حجينا، هذا شغل تمي بس كلف 35,000. عمي، ايش قلت؟ ها عمي، 35، توكل على الله. الو، ها علاوي، الفرع طبيت بيه، خامس بيت عيدك اليسرى. يلا علاوي اخوي، خلينا نضل عيون ساعة ونروح لهن بسرعه. حجينا، صلحناه وكملنا وتصليحه صار 70,000. 70 شنو عمي؟ احنا اتفقنا على 35. حجي، انا وصاحبي، شنو 35؟ نظفنا العيون، شدينا صونده جديده، نظفنا لك اياه، اشتغلنا شغل نظيف. ها عمي، 70، انا صوتي ما طالع بالمنطقه. 70، هاك عمي، هاي 75، رجع لي خمسة وروحوا، والله لا اوفقكم ان شاء الله. تصليح طباخات، طباخات، تصليح طباخات. عم ابو طباخات، بعد عمك، عندي طباخ عطلان، ما تشوفه؟ اي صار حجي، بخدمتك. محمد، تعال خلينا نشوف هذا الطباخ. يلا عم، تعال تفضل. حجي، هذا الطباخ مالتك شفته يكلف 25000. توكل بالله حبيبي، توكل بالله. الله والديكم، وهاي ال 25 تدلل. حجي، على بختك، شنو 25؟ نظفنا العيون، بدلنا الصوندات، هسه ننظف بيه 50 حسابه حجي. 50 ما شنو عمي؟ حجينا، لا تاكلنا بصياحك، اثنيناتنا اشتغلنا، نظفنا وتعبنا وحسابنا 50,000. شو صاير عليه؟ هو غير انا شرطي قديم. ماهر، بلغ للنجده، هتليه قفاصه.